سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. Avec une mention très bien. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم البنات معايا في قناة وصفات نور الشاوية. ان شاء الله كامل تكونوا لاباس وبصحة جيدة يا رب. على بالي راني طولت وطولت بزاف، والسبب راهو الله غالب، كنت مع la mémoire، كنت مع كيما راكم تشوفوا هنا، كنت مع التخرج، يعني هذا وين كملت. قلت خليني نلتهى بفرد حاجة كي نكملها ونرجع لكم، وعلى بالي تكونوا توحشتوني بزاف. البنات شاركت معكم كلش بالتفصيل، وشاركت معكم يعني حاجة صارت لي فزدت لي ال moral، mais حاولت اني ننساها وصيبه. ما لكم غير تكملوا la vidéo باش تشوفوا كلش بالتفصيل. هنايا كانت قبل la soutenance، يعني قبل الايامات كي كنا مع la mémoire، كي كنا نوجدو. انا يعني كي شغل اي حاجة نديرها ندير لكم غير لقطات، غير شوية برك وصاي. هنايا كي رحنا باه انا وال binôme تاعي، انا وصاحبتي ربي يحفظها ان شاء الله، هنا كي كنا نوجدو اكيد يعني الحفلة تاع التخرج. هنايا انا واش كنت درت؟ درت لي اختي هي اللي كانت سندي، هي اللي كانت ترافقتني يعني من المدة اللي كنت بديت فيها ال mémoire، وهي مسكينه معايا. هي اللي كانت دير لي courage، هي اللي دارت لي les gâteaux، هي اللي مسكينه كيما تقول لي انا اللي هزيت لك ال PC، كرهت منك كي غير تخرجتي. لا قباليك حبيبتي. هنايا يا البنات دارت لي les tartelettes تاعها، واش راح نقول les tartelettes تاعها، واش راح نقول لكم يا البنات، يهبلوا يهبلوا، سواء في la finition سواء في البنه، واش راح نقول لكم هايلين. كنت درتهم انا بالكابريس ودرتهم بالشوكولا اوبتيلا، قصدي دارتهم. بالنسبة للديكور كانت دارتهم هكا بال acajou، دارتهم باللوز، وثاني دارتهم بالجوز. بالنسبة للحبه تاع الجوز حاولوا تقسموها على زوج، يعني باه ما تدلكمش يعني هذيك l'espace كامل. هذا هو يعني النوع الاول. كنت درت المشوك، ودارت لي ماما حبيبتي ثاني ربي يحفظها ان شاء الله، دارت لي طمينه، وكانت دارت لي خالتي حبيبتي même هي، يعني نقول لك ربي يخليك ليا ان شاء الله، دارت لي القريوش. وخالتي وحده même هي، يعني كثر خيرك وردوها لك في فرح ولادك ان شاء الله، même هي كانت دارت لي المشوك. انا كنت درت المشوك وهي دارت لي المشوك. هنايا بالنسبة واش شريت، كنت شريت هذوك القرح هذوك، سواء تاع البن ولا تاع les jus، كل واحد واش يدير فيهم. والديكور ثاني يبقى اختياري، سواء تحبيهم ب feuille d'or، سواء تحبيهم بالخيط تاع الخيشه. انا درتهم بالدبله ودرت هيه، وقلت لكم شريت هذوك les boîtes تاع الكاطو، هذوك تاع les jurys، يعني شريت غير ثلاثة تاع les jurys. ثاني هذا les plats هذو تاع النحاس. هنايا les serviettes، ثاني الصحان هذو في ال doré. انا ال thème تاعي كان في ال doré وال noir وال blanc، هذا هو ال thème اللي كنت درته. Les cure-dents هذو كنت راح ندير يعني حاجة ومن بعد بدلت رايي خلاص، وزيد ما كفانيش même الوقت. كنت شريت هذو تاع les fleurs، mais اني قلت لكم كنت راح ندير حاجة واحدة اخرى ومن بعد ما كفانيش الوقت، c'est pour ça ما درتش. شريت ثاني même هذا الفراشت هذو في ال doré. وهنا راني مازال ما كملتش شريت، يعني درت لكم غير نص الكمية برك والباقي ما كملتش نعطيه لكم. Les chapeaux هذو تاع الدا هذو باه نديرهم للماء. كيما قلت لكم نعت لكم غير à peu près و ça y est. هنايا ماما كانت قلات لي لا من قبل، قلات الحرشه باه دير الطمينه. هنا الطمينه كل واحد كيف يقول لها، طمينه رفيس، قصدي يعني كل واحد واش يحب يدير، طمينه رفيس زيراوي المشلوش، كل واحد واش يحب. حنا هذه هي تاع النجاح toujours نديرو هذه. انا درتها في les boîtes هذو تاع الومنيوم. بالنسبة les boîtes هذو شري normalement boîte كبيرة هكا فيها 50 حبه ويجيو بمقافل تاعهم. انا درت هكا وصاحبتي دارت فيهم بسبوسه، puisque انا الحفلة كنت درتها انا وصاحبتي. هنايا بالنسبة للطمينه كانت تعمرها ماما واختي مع الصباح، كانوا وجدوا يعني حوايجها في الليل ومع الصباح بداو يعمروا فيها. والديكور كيما كل وحده واش تحب، تحبي ديري كاوكاو كيما كل وحده واش تحب. انا هنايا درت حلوة الدراج هذه تاع الف مبروك التخرج كيما هكا، ودرتها في plat وغلفوها بالسيلوفان. وثاني كنت درت انايا درت les mini pizzas، هنا درت quantité كبيرة الله يبارك، درت تقريبا 100 حبه. قالت لي ماما انتيا عندك عرس وقيلا ماشي دايرة soutenance. انا هكا يدي ما انا اصلا لازم كي ندير حاجة نديرها بزاف، حاجة قليله يبان لي ما يكفيش نقدر، puisque ندير في حسابي راح نمد للناس، ندير يعني الف حاجة. وهنايا قبل ما نكمل في الهضرة، هنايا هذيك هي la robe اللي كنت خيطتها، mais ما خيطتهاش كيما نحب انا، عطيت لها موديل كيما شفتوا هذيك الموف، عطيت لها هذاك الموديل وخيطت لي موديل خلاف خلاف. بكل صراحة ما عجبتنيش اصلا خياطتها، ودارت لي يعني autre modèle، ما عطاتنيش، ما درتليش كيما الموديل اللي بغيتو انا، وكانت obligée ليا نلبسها، puisque اصلا جاتني في اخر نهار، يعني ما كانش عندي اصلا le temps اني نروح نشري حاجة خلاف ولا. هنايا يعني على هذاك نقول لكم نصيحة، يعني كي تخيطوا يعني surtout الحاجة رسمية ولا، خيطوا عند وحده تعرفوها bien. انا هنايا موالفه عندي خياطة spéciale، mais في le temps هذاك ما كانتش قاعدة، c'est pour ça رحت لهذه وخلاص في الزهر. Pourtant كانوا شكروها لي، mais انا ما جاتنيش مليحة. هذه هي اللبسه اللي كنت لبستها، كنت les chapeaux وهذو كنت طبعتهم، درت اسمي نار، وثاني درت في هذيك ال spécialité تاعي génie des procédés، يعني GPE 2023. الاخر درت اول خريجة لاهلي. وهنايا كي كنت رحت نجيب la commande، هذه هي انا درت ال thème تاعي في ال doré وال noir، يعني la tenue درتها في ال noir وال doré، puisque ال rouge كنت لبسته في la licence، c'est pour ça حابة نبدل. هنا هذه هي البوتيك اللي كنت كي شريت انا هذوك، كيما قلت لكم كنت خيط طبعتهم، mais الاخر mais gilet كريتها. وهنايا كانت معايا اختي، كيما قلت لكم اختي مسكينه من متها البلاصة اللي نروح نديها معايا. هنايا كي كانوا جاو دارنا، puisque انا رحت مع الصباح، هنايا سوتنينا مع العشية، دارنا كان جاو retard. وهنايا البنات واش بكيت واش بكيت واش بكيت. شوفوا كنت كومونديت هاد la tarte وكنت تشوفوا حالتها كيفاه جاتني. Pourtant هنا ما كانتش يعني البلاصة اللي كومونديت فيها ما كانتش بعيدة بزاف عن la fac. هنايا la faute فيهم puisque ما داروها ليش génoise، pourtant يعني كنت وصيتهم وكلش داروها لي كرام في كرام، ومع السخانه شفتوا حاله بابا. ما نحكي لكمش الموقف هذا، ما نتمنى حتى الانسان. بابا يقول لي نروح وانا كنت تمنيته يحضر معايا. واش راح نقول لكم، l'essentiel فاتت سلامات وبابا حضر معايا والحمد لله يا ربي. Mais ما ننساش الموقف هذا puisque كان فزت لي moral ي نهار complet من بعده، وما صورت لكم bien و l'essentiel الحمد لله على كل حال. هنايا كي كنا نوجدوا les jurys، هنايا واش كنت درت في la boîte، درت المشوك ودرت القنيدلات والقريوش. وبالنسبة لهذاك تاع la soutenance كانت دارت وصاحبتي، المكعب هذاك تاع la soutenance دارت وصاحبتي. وثاني انا القريوش كما قلت لكم كانت كوموندات لي خالتي ودارت لي خالتي. وثاني même يعني هي كانت دارت القريوش، يعني même صاحبتي دارت القريوش. وثاني كنا حطينا لهم بسبوسه دارتها صاحبتي والطمينه درتها انا، وكما تعرفوا يعني les canettes والماء. وهذا هو يعني هذا هما اللي كنا درناهم les jurys. و l'encadreur تاعنا كنا درنا له هذاك ال cadeau، يعني درنا له مصحف ودرنا له سجادة وسبحه. Avec une mention très bien. انا خليت لكم كي مدونا la note. بالنسبة la note كنا دينا 17 et demi، très bien. هنايا كي كنت مع ماما وبابا، هنايا صح راح تشوفي الفرحة في عينين والديك، ربي يحفظ لنا والدينا ان شاء الله. وثانيا ندعيو يا البنات في العواشر هذو انه صحاب الباك ان شاء الله يوفقهم ربي وينجحوا ويديو. عندي خاوتي زوج الباك وولد خالي، ربي يوفقهم ان شاء الله يا ربي. ودعيو لهم يا البنات بزاف بزاف بالنجاح. وثاني ليكم يا البنات ان شاء الله. في هاد العواشر يعطيكم ربي ما تتمناو ويرزقكم ما تتمناو، اللي تحب الزوج الصالح، اللي تحب الذرية الصالحه، كل وحده وحده على حسب واش تحب، اللي تحب النجاح، ان شاء الله يا ربي يعطيكم كامل. وهنا هذه هي la table اللي درتها يعني في الحفله. هنايا غاضتني انه ما كانش la tarte، وكما قلت لكم والله la tarte ما غاضتني قد ما غاضتني الموقف هذاك اللي كنت فيه، و surtout بابا كيفاه توسل. l'essentiel يا البنات، وهذا الموقف نتمنى حتى الواحد، c'est pour ça كي تكومونديو كومونديو على انسانه يعني confiance تاع الصح. وبالنسبة لاصحاب les commandes وكلش، حاولوا كي تخدموا يعني خدموا من قلبكم، اخدموا صح صح بالنية والصفا، وخدموا حاجة لعباد يعني لبالكم باللي مادام يعني داروا فيكم confiance وجاو كومونداو، لازم عليكم تخدموها لهم كيما يحبوا، ما تحطوهمش في الموقف كيما هذا اللي تحطيت انا فيه، parce que راني دعيت صح صح من قلبي. هنايا كيما قلت لكم les mini pizzas، انا بالنسبة لي اللي درت انا les mini pizzas، ودرنا يعني كيما شفتوا القنيدلات، المشوك، كاطو هذا تاع المكعب تاع la soutenance، بسبوسه، يعني كل الخير كان حاضر الحمد لله يا ربي. بالنسبة les serviettes كانت دارتهم صاحبتي اشكال بابيون، دارت فرشيطه هكا في النص ودارت بالدبله هذاك في ال doré كيما قلت لكم، puisque le thème تاعنا كان في ال doré وال noir وال blanc. وهذا هو. وهنا حاولت نشارك معكم لقطات ب la tenue تاع la soutenance، parce que على بالي هنا راح يقعدوا لي à vie. البنات نحبكم كامل تباركوا لي، parce que الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. فرحة نتمناها للناس كلها، surtout تاع التخرج، يعني تتهني صح صح. وهنا هذه صاحبتي نقول لك ربي يعطيك على قد قلبك، parce que انسانه صح صح وقفت معايا نهار complet. وهذا بابا ربي يحفظه ان شاء الله وربي يعطيه ويرزقه ان شاء الله يا ربي، وان شاء الله نكون ديما كيما يحب هو. وكما قلت لكم يا البنات ما تنساوش الدعاء خاصة في هذا العواشر، وان شاء الله ينجحوا الباك ونشارك خاوتي في الباك ونشارككم بالفرحة تاعهم يا ربي.